السلام عليكم. بتبحث عن ملحقات وأفكتات ومؤثرات صوتية لفيديوهاتك؟ كمل الفيديو ده للآخر علشان هديك مواقع بتعطيك كل ده مجانا. أول موقع هو ميكسكيت. دوس على الثلاث شراط اللي فوق، يوجد كل شيء هتحتاجه. هندوس على ساوند، هيجي لك مؤثرات كتير، أو تكتب في البحث ووش، ودي مؤثرات احترافية. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. ولو عايز فيديوهات تضيفها لفيديوهاتك بجودة عالية مجانا، يوجد فيها كل اللي تحتاجه. من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك والثاني موقع هو بيكسلز، والموقع ده بيعطيك فيديوهات وصور بجودة عالية مجانا. دوس بحث وابحث عن اللي تحتاجه. لبعت المكث فيها بالذهب. رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصالح. رابط المواقع دي في أول تعليق. لو عايز شرح تاني اكتب لي في الكومنتات. متنساش لايك ومتابعة لصلك كل جديد. سلام.